سلام تعني هبلي كبراتن كبرانن كمي تمسيو قدمي 51 عامت كم زعلت أنصار سرعة درج الزقنع برتاو قالس تولعم إذا مرير برتاو تقادلو دحرينا 17 عامت كبيد كوينات شحنت 983 عامت مرت سرعة قيرو حدش سرعات كم زتقلي ذكر نايلومي زينانا أب مجمار برتاو قالس بتقراي 11 لكاتيت زدهبك خونيو نكت كتاتولنا بخبري عدم مس زينات ساعات حبيركم تسنح ناتنا الفلك لوم علت نمبل 51 عامت زخبر زلوم فلان برتاو قالسي أنصار درج أكلتهم قدمي زنبر بزحات مقتتاتن حزبي مس مننتو كقصلو زقالو عوتاتن يكبل تي بي اس اديتوريال اب زوصو مغلص حبيرو صمبل لكاتيت صمبل حدا عمرو معراف ناي مولو مصحف انبر ناي حدن اشحات عامتات اب سلطان صنح حزبي ات ناي مفلمتان موداتان تاريخو ايكونن زبله ات مغلصي از كبر علت بلكع ميزانو مخبار حلفنت ناي زسمع ولدو ات زلعلوانين مخانو نأمن إلو زرزر يقتل صنبل لكاتيت نزل سلام اتي كابت انت زبن جميرو كسابلومي نمثلون بهراو كبرون بزتودب يخون بزي تودب من قدي بزي محلالنا تقالس هزمت حزب تقراي أكال مغات صلاتون حلوة من النتون كدم 51 عامت كم زعلت أنصار سرعات درج برتاو قالسو اليوم ازلوم علت مبل 51 عامت زخبر زلوم فلان برتاو قالس أنصار درج أكالتون قدمي زنورو بزحات مختتاتن حزبي مسمنتو كقصلو زخالو عوتاتنيوم بمخانوم صنبل لكاتيت صنبل حدا عمر معراف ناي حدا ملؤ مصحف مبر ناي حدا نشحات عامتات اب سلطان صنح حزبي اتناي مفلمتان موداتان تاريخو بزي مخانوم اذ كبر علت بلكع ميزانو مخبار حلافنت ناي سمعو ولدوت زلعلوانين مخانون امن علت لكاتيت نتوم وصع حزب مقبال أبيوم حنتن متكأتها زيولان هيوتهم كوفيو برخا وردوم أبرواتاتن نخراناتن أو قولاقولن شنطروتاتن دموم زفسو عسرتتات أشحات سوات فليت علتيام من تزوم سوات زيوم كتبل زي حدا معراف تاريخ مسنبالن مذكرن كسوقو مخنيات نزخونهم مبقسي ويكوز أفلوتهم هاب مالتيوم علت لكاتيت نتوم أنصار كل عينة بدل دويلوم حزبي دحر قدلن مسقدلن سلامن راهوان كم زركب أمينوم صنع عمنتهم دما بمقصلتهم ترف موت هيوتهم خقلصو زخالو اما اي تشحات قدعات أكال فليت علتيام من تزيوم كتبل لزي فلي حبرتساو مدرخ قبو كبرن واغان مهاب نما قدعات أكالو مدراي زي كونه مجلس اتولدتات نعدوم زخفلو زلعلو وغا أفلوت أكم مهابيوم علت لكاتيت اتابقو نعمة بقستاتن متكلاتن لكاتيت عاسلو بقنبارن دجنن بوش تعدن وزان صوتا هايمانوتن عدمن ويكال انكيفليه او واحد قالسي كغفلي لكا زي قمت واقا زخفله حزبي بعالي يبلام من تز حزبي نعلت لكاتيت قبو كبرن ميزانو زحلو واقان مهب نت حزبي اتبلو لعل حيلي كم مخباريهم كابزي حليفوم اتملا حزب استساتفلو فولي ناي قالس نؤس معراف كوينو استمزغبه قالس 17 عامتات نبينو كورسو زغبوم كبرتات زلوويم قالس 17 عامت ناي حزب توديب كان ناي مقلاس مدرك ناي تمرحنت انصاراو حزباونت ناي تتغادلاي صنعات بلحاتن توعاتن ام مزغب قالس حزب تግራይ بفولي زرئن كورس زلون قصاي كور تاريخيو نزي غبو كبري افلطون واغان مهاب حزن بقصالن زغبر زخون عينت بهراو منقسقاس
حقن مأجرن بركن مركوسن يخون امبر أي خسرن كابتي قال سعسرت شو عطا عمت ننززلو مالتون نزبنس انت حاويسكات 34 ناي سلامن حوس السلام المدرخ علت لكاتيت زتخبرلون زخبرلو زلون أنفت بوزحات حيلتات تابهير فلالا ينتفتر نعزبلنا علت لكاتيت عبك كبابرو طراي زي كونه عبت بعل بعلو وفلاليات انتمعبل مرعي أو تاريخون أو تسفون أو كنزون أو بهجون أو ججنون أو بسألايون تمساسال الناس زي ولو بطون بهيري في الترناي مهلاو ملكة غير كام موسى قال حد حزبي ودو يزبهال حد بهير دلدل يزبهال أو تاريخون تسفون كاب زفلاليو تزمساسلون تبزحيوم يخون مبر علت لكاتي تحزي كيدو كامناي حرود بعليو زبل مدمدمتا كساب كل عزين وروك ألشيو زبل حتى تاسفي حفلالا يحيزن تخيد نعزب لنا إزي نجارات النفرس كاكم بحدش المهنات زقبر وحس تاريخ ولدتات زقرارس كايدام عبتهم قالوس زي حوحات ويان حيلتات يترف أو زحالف عمت عبتهم زتفناج ألو مرحنة حوحات بعلوس ترأي ورقاوي إيبالي وتوجب أو كل التداس نيمت انبال محفر في السامة علت لكاتيت كمين نتحنشش خمز مسأز ملاختيهم سلازقونن علت لكاتيت من تكبر سماعتات من تواقع قدعات كيناتن من تزلاء سلام حزبن كبهال بخبرتات لكاتيت تقولي بكازهنات بوليتيكاو قرما يخون ببوليتيكاوي دليتات كا مخنيات كمراسا حز قباء تاريخاو حزباو في السامك هلو أي قباء النبل بقليل قام تاريخن بوليتيكان زملكتومن قباؤمن أترانوس حزوم كنبو يقباء انبر حواويس كاملو صدقي وي ملو حاتيات كوسدو قبو ايكونن بمسرتو علامة زخرة تاريخ التاريخ نلومن قصالن بزلو ترجم انبر بجزاء بعلو زبلع انجرا زلو ايكونن علت لكاتيت معسل ولدتات كخون مهنت تمساسال الزخر كخون مجبت حدا عينت زانتان حدا عينت تسفان كخون مقرمي بسم لكاتيت استسرحو بدلات شفتات قطفتاتن عولناتاتن كخون مقصلي بجبوط استرعيو وانتاتات كخون انت زي كيلو صنبل لكاتيت بجزاء رأسو زمصو محبر سباو لوط يلن مخنياتو تاريخي يموم صنبل لكاتيت نزلا أسلام 11 لكاتيت كل تشحن 18 عام تمرت مقلم TBS إديتوريال عسرت حدا لكاتيت انت نخبر حلوف قالسي بمذكار طراي انت يكونس حز زلو قالسن مختن زت قلبو زلو بوليتيكاو قمناون بمحساب كخون لو تباحيلو از زبله ابو منبر ودب حوحات دبرصون قبر ميكائيل مبل 51 عامت بعل 11 لكاتيت مخنيات بمغبار نخبرن زخرن سماعتات تግራይ حقفي عنببا اب زنبر الاواني እዚ ዕለት انت ذكر تدغيسو زلو ورار بسلام نمفتح قبؤنا بمفصام كخون لو كبل ጻውዒ ተقريبو ተወሰخلنا ያለ ሁሉ ተንፍላሞት መናእሰይ ናይ ሚልዮናት ህዝብታት ባህግን ድሌትን ተሸኪሞም ንባዕሎም ተቃሊሶም ንኻልኦት አቃሊሶም ተሰዊኦም ዓላማ ህዝቢ ንምዕዋት ዝወፅላ መዓልቲ ንምዝካር እዩ ህዝቢ ትግራይ ንመሰሉን ረብሑኡን መስዋዕት ከፊሉ ታብ የካቲት 11 ዝተወልዐት ሽግ بعد كزازة من غير واي سلازخنا ون يكادت 11 من حزبي لم زحالفوا كلهم سواءات نذكر له زم جاغانو سواءات زم اكل قدات من تذكر ايلم بزحما سواءات زخفلوا 7 علامه امنيرم من تعلامه اميلمون كل صقامات تصاويرم وقعات بالجنات بالمسواعتነት زي حلف تاريخ بدل ما مسحهم حليفهم ما تقرشوا كم زفلت مزازه من 17 عامت برتاو قالسي سرعات درقي ودقوا حد الشرعات تدخلوا سعيون بزح لو تاز مسالو لو رينا هنا يكون مبارز لو تزي تخالفوا العلى حزب تግራይ جونوسايد استأوجلو نجونوسايد مكاتن بزح مسوات استخفللو سلا بزح مسواتي
ህዝቢ ትግራይ ካብ ምድሪ ገጽ ምጥፋእ ዝተወልዐ ኩናት ደው ዝበለሉ ብስምዕ ፕሪቶሪያ እውን ናብ ሰላም ዝኣተናሉ ኩነታት ተፈጢሩ እዩ ኣብዚ ዝተኸፈለ መስዋዕቲ ኣብዚ ዕለት ኮይና ክንመሃረሉ ክንዝክሮ ሕድር ሰዋዕት ይንዕብርን ክንብል እቲ ብስዋዕት ዝተመዝገበ ዓወታት ክዕቀብ ከይሸራረፍ ክንገብር ዘይተመለዉ ሕማማትን ክንምልእ ቃል ንኣትወሉ መዓልቲ እውን እዩ ከም ዝፍለጥ ብስምዕ ፕሪቶሪያ ብዙሓት ነገራት ክውገኑ ስምዕ ተገይሩ ነይሩ እዩ ልዕሊ ኩሉ ሉኣላውነትና ክኽበር ህዝብና ሓራ ክወፅእ ዝተመዛበለን ዝተሰደደን ናብ ቦትኡ ክምለስ ካልኦት ጉዳያት እውን ክውገኑ ስምዕ ተገይሩ ልዕሊ 3 ዓመት ገርና እውን ይተፈጸመን ህዝብና ኣብ ከቢድ ስቃይ መከራ ብሕማምን ቅሜቶም ዝረግፈሉ ኩነታት እውን ንዕዘብ ኣለና ኢና ካብዚ ሰጊሩ ስምዕ ፕሪቶሪያ ተጣሒሱ በቲ ዝፈረመ ወገን ትግራይ ኣብ ከባድ ዕፅዋን ኣትያ ማሕበራውን ኢኮኖሚያውን ፃቕጢ ማሓንቆ በፂሑ ካብ ሓሊፉን ናብ ተኽሲ ተሰጊሩ እዩ ኣብ ከባቢና እውን ብዙሕ ነገራት ዝልውጥ ዘለዎ ዓቕምታት ተኣኪቡ ትግራይ ንምውራር እውን ምድላል ከም ዘሎ ይፍለጥ እዩ ስለዚ የካቲት 11 እንትንዝክር ሕሉፍ ታሪክና ምዝካር ጥራሕ እንተይኮነ ሕዚ ዘለናሉ ከቢድ ዝተሓላለኸ ብዙሕ ቃልስን ርብርብን ዝሓትት ምዃኑ እውን ንሓሰብና ኢና ሉኣላውነት ትግራይ ንምርጋፅ ሓድነትና ብምስጣም ናይ ህዝብና ፀገም ክነቃልል ካብኡ ላዕሉን ክንፈትሕ ክንቃለስ ቃል ንኣትወሉ እውን እቲ ተደጒሉ ዘሎ ወራር ብሰላም ብዘተ ክፍታሕ ግቡእና ንፍፅመሉ ጥሒሱ ንዝመፅእ ግን ንህልውናናን ድሕነትናን ኢልና እውን ክንምክት ግበአና ምዃንና ኣብዛ ዓለት እዚኣ ኣብ ዕለት የካቲት 11 ታሪክ ህዝቢ ትግራይ ታሪክ ሰዋዕት ኣብ ንዝከረሉ እዋን ሕሉፍ ሓላፍነት ተሸኪምና ንቃለሰሉ ቃል ንኣትወሉ ዕለት እውን እዩ ጽምብል 11 ለካቲት እዛ ዓመት መስዋዕቲ ህዝቢ ትግራይ ብዝሓንሸሸን ናይ ጉጅለታት ስልጣን ብዘበርኽን መልክዑ ዝበዓል ዘሎ ምዃኑ ዝሕዝን ይክብል ላዕለዋይ መሪሕነት ውድብ ሳልሳይ ወያነ ትግራይ ካሕሳይ ሃይሉ ሓቢሩ ንህላዊ ህዝቢ ትግራይ ክብሉ መስዋዕቲ ዝኸፈሉ ደቂ ህዝቢ ቆላሕ ዝብልሉ ዕድል እንተዘጋጥምን ዘለናሉ ኩነታት ናይ መረኣይ አጋጣሚ እንተዝረኽቡን እንታይ ክስምዖም ከም ዝኽእል ሓሳብ ብዙሕ ትግራዋይ ከም ዝኾነ ካሕሳይ ንጽምብል ለካቲት ኣድሂቡ ኣብ ዝሕለፎ መልእኽቲ ሓቢሩ 11 ለካቲት እንትነኽበር ረብሓ ህዝቢ ትግራይ ጠጠው ምስ ዝብል መንግስቲ ነዳእ እምበር ምስ ጉጅላዊ ረብሓ ዘተኣሳሰሮም ኣካላት ምትእስሳር ክህልዎ ብዝገብር ኣገባብ ክኸውን ኣይብሉን እውን ኢሉ ተወሳኺ ኣለና ብሄራዊ ረብሓ ትግራይ እዩ ዝቃለስ ብሄራዊ ረብሓ ትግራይ ብሙሉእነት ክሳኻዕ ህዝቢ ትግራይ ክሓልፈሉ ናብ ሰላም ረኸባን ክሰጋገር ናይ ባዕሉ ዓዲ ናይ ባዕሉ ባንዴራ ክህልዎ እዩ ዝቃለስ ብዓይኒ እዚ ተሪእኻዮ ለካቲት 11 ናይ ውሑዳት ናይ ጥቕሚ ጉጅለታት ናይ ውሕዳት ሽፋቱ መሬት ሃፍቲ ቀልቢ ህልና ህዝቢ ትግራይ ብሒቶም ቸቸናወሉ ክነውሩ ዝደልዩላ ትግራይ እንደገና ኣብዚ ሰዓት እዚ እውን ያው ኣብ ታሪክና ተራእዩ ዘይፈልጥ ሕድሕድ ኩናት ዝጀመርናሉ ምዕራፍ ብምዃኑ እዚ ናይ ክስተኻኸል ኣለዎ ኢሉ ይሓስብ ያው እቲ መስተኻኸሉ ድማ ኩሉ ሓይልታት ትግራይ ተኣኻኺቦም ዘጣይሽዎ ቅቡል ብሄራዊ መንግስቲ ያው ብብሄራዊ ጉባኤ ኣቢሉ ናብ ሓድሽ ምዕራፍ ናብ ሓድሽ ፓራዳይም ክኽፈት ኣለዎ ኢሉ እዩ ዝኣምን ውድብና ሶ እቲ ናይ ውሕዳት ተጠቃምነት ናይ ውሕዳት ዓብላልነት ናይ ውሕዳት መዝማዛይነት ከብቅዕ ኣለዎ የካቲት 11 እውን ኦልሬዲ ህዝቢ ትግራይ ኣብቲ መጀመርያ ፅቡቕ ይኽብሮ እኳ ተነበረ ሕዚ ጠቕላላ እቲ ናይቲ ዕጥቃዊ ቃልሲ ቫልዩስ ናይ ዕጥቃዊ ቃልሲ ክብርታት እቶም ነበሩ ደርፍታት እቲ ዝነበረ ፕሮፓጋንዳ ብሙሉኡ ሕዚ ተፀይፍዎ እዩ ተፀይፍዎ ጥራሕ ይኾነ ጓሂ ትራማ ይስምዖ ኣሎ ኢንክሉዲንግ ተጋዳላይ ገንባላ ዓጢቑ ተጋደለ ንባዕሉ ኣብ ሓያል ጭንቂ ኣብ ሓያል ብሄራዊ መፃዊ ስለ ዘሎ እቲ ናይ የካቲት 11
هم حدا عودة سقعة غير يو زوثدو يا نحن ون ذيك فتح هنا نقالت لنا هم ودب كبق على بهراوي منغستي كمسرات كخير له هو بعد عدد صرت حدا لكاتت مخنيات بمقبار هذا تقراي نفتحين ديمقراطيين معرنت نهاجرنتي تقاليسو يا دقو وعلو نورتو نواتو هلين ونو قالوا كله ينبس غيرو الى اعتقالتي خوينو جن عاوز هذا لنا نايجنا سايد معرف بصحيو كابدي كمهار كخللو مالت قال ستات باقواو انت تتحيدهم كومبرومايز كونو كسبورهم لخلو ولقا سوات وي غجلتات ناو زي تدلي ربحا غوتيتهم حزبنا معتنا مكرا لاتو العدل مهلاو ياو كمهار كخللو اند حزي بشم ياو ذا تحطو بشم لك 10 حادث لذونه هذا منغستي كساو مسرت كالات كساو مسرت غزاوتاو حدنت زراي بمولنت كساو درغاغص تفناقلتنا ناب مربتهم تمريتهم نور ناورا كساو زجمرو انصار زوم غبتي زوم سسعات حيلتا زوم چقونتي ناي شوفاتو سرعات كقالت كخدلو الى 11 لكاتيت ጭቆናን ወጽዓን ህዝብ ትግራይ ዝተገልህሉ ህያው ዕለት ይقبل አባል ውድብ ባይቶን አባይ ትግራይ አባድቡላ ሓቢሩ አብ ትግራይ ልምዓት ሰላምን ዲሞክራሲን ክትከል መስዋዕት ዝኸፈሉ ተጋሩ በዚ ዕለት ቢልካ ክብሪ መሃብን መስዋዕቶም ንዘላለም ምዝካርን ዘለው አገዳስነት ዝሓበረ እቲ ፖለቲከኛ ብሽም 11 ለካቲት ምዝማር ዘይኮነስ ህዝብ ትግራይ ናብ ዘመነ ህይወት ምስግጋር كم زدل تزاريبو لكاتيت نهزب تግራይ مجد زحشم من نبابرون مقالح ناي سلام نفاسن كخونلو يغباون يلو 11 لكاتيت انت نخبر مناسيات كاب سدت زدحنلو حزب تግራይ اتا زرخبا سلام زيت زرغلون ناب حويت زسدرلون مجدي بممچاو كخون كم زلوون اباد غليصوم ناي 1997 عامه مرات كم تغارو صره ጭቆናን صره ገፍዕን ዝተገበረ ቃልሲ ብጣዕሚ ዝናአድን ክብር ዝግቦኒ ስለዚ ሰማዕታትና በብዘመኑ ነور ሰማዕታትና ምንታ ትግራይ እዮም እቲ እንኮና ክብር ህይወቶም ሕሊፎም ህይወም ሰው ንሕና ከም ተጋሩ ኣብዚ ደረጃ ዝበጽሕና ዞም ሰማዕታትና ጀጋኑ ሕዋትና ክንዝክርውን ላብዚ ክንበጽሕ ልገበርና ሳቶም ስለልኾኑ ደጊመ እዚ በዓል እዚ ናይ ኩልና በዓል እዩ ናይ ተጋሩ በዓል እዩ ናይ ሓደ ውዱ በዓል ክኾነ ይኽእልን ብተኣምር ፈሊኻ ናይ እከለ ልብሃል ውድ በርዚዴት ለخبرሉ ኦር ትውልዲ ግዜ ለخبرሉ ተዋሂሉ ብፉሊ ለخبرሉ በዓል አይኾነን አነ ከም አባዲ ከም ሓደ አባል ብሔራዊ ባይታ አባይ ትግራይ ዝበዓል ዚ ናተይ በዓልውን እዩ ሶ ደጊመ ናብዚ እንኳ ኣብጽሕና ክብል ደሊ ብምቕጻል ቶ ተናየካት 11 ኢንድ ሪዛልት ታዩ ንብል ከለና ዘሚና ዲና ትራንስፎርም ጌርና ዲና ላብ ለሕሸ ደረጃ በጽሕና ዲና ጦርነት አትሪፍና ዲና ትን ዘመናት ዝተኻየደ ጦርነት ሰላማውን ዘላቅን ለኾነ ሰላም አምጺልና ድዩ ኣብልብሊና ክነትኮል ግበና ታሪክ አይፈሐቅን ታሪክ እዩ ኦሬዲ ወለድና አያታትና በብዘመኑ ለኻልዎ ገይሮም እዮም ለኻልዎ ሰሪሖም እዮም ኣብዛ ሕዚ ሰዓት ኮይና ግን ቶም ኣብዛ ሓለፈ ቃልስታት ተሰው አያታትና ንሕና ክንምሃር ንሕና ዝዓለ ብርክ ክንበጽሕ ገይሮም እዮም ሶ ንሕና ክንምሃር ከለናውን ዓድና ክንመርሕ ሓረስታይ ትግራይ ላብዛ ሕሸ ደረጃ ክሰጋገር ኑሮ ህዝብ ትግራይ ሰላማዊ ብለኾነ ለሐሸ ኢኮኖሚካሊ ለሐሸ ነገር ኢኮኖሚ ከደንፈዕ ምግባር እዩ ተጋሩ ሪያሊቲ ክንቅበል ንኽእልኒና ፖሲቢሊታት ኣለውዶ ክንግምግም ይግባእ ሪያሊቲ ግን ንሕና ከም ተጋሩ ኣብዚ ሰዓት ኣካል ኢትዮጵያ ኢና ዘን ማእኸላይ መንግስቲ ኣለዋ ዝዓዲ ሶ ምስቲ ማእኸላይ መንግስቲ ዘጋጭውና ነገራት እንታይ እዮም ክንግምግም ክንፍትሽ ይግበአና ብተወሳኺ እውን አግሪመንት ስምምዕነት ፕሪቶሪያ እውን ኣሎ ምስ ፌደራል መንግስቲ ዘራኸበና ናፍቲ ናይ ኢትዮጵያ ሕገ መንግስቲ ሪከቨር እንገብረሉ እንምለሰሉ ናይ ፕሪቶሪያ አግሪመንት እውን ኣለና ሶ እቲ ናይ ፕሪቶሪያ አግሪመንትና ኦሬዲ ታይልብል በአግባው ተረዲና ትሪያሊቲ እውን ወሲና ፈሊጥና ሶ ቶም ፖሲቢሊታት ልበሃሉ ታይታዮም ኣነጺርና ዓለም ተረዲና ኢና ክንናየው ልግበና ከም መማረጽ ልብሎ ከም ዝሐሸ ነገር ልብሎ ኣነ ኣም ተጋሩ ዝተበተነ ሓይልና ክንእክበለና ኦሬዲ ዲፕሎማሲና ክነስተኻኽል ይግበአና ኣብ ህዝብና ተፈጢሩ ዘሎ ኣብ መንግስቲ ዘለዎ እምነት ምጉዳል ተፈጢሩ ዘሎ ንመንግስቲ ዘይምእማን እውን ንውር ቦትኡ ክምለስ ክንሰርሕ ንኽእል ኣለና እዚ እንተገይርና ስደት መናእሰይ እንተቋሪጽና ዓድና
بتي حزب زدليو لابل حشة درجة كتمسك تخليها سأجمعتها بتبنجا كيهونس بسلامة ومنجد كتفتح ادخلوا العدلات هزون عصوة يهوني لحشة هذا عوي نجر أبزي نعلم قلنا للخونتات تتردينا من سيتجراي ناخالط كهفتات يوحز يزلو يسدت يزلو لمن تا يوزي خوينو لك حتى الأكل كل اللي هو بعزي هذه بعد كات عسرت حدا نخبرت لنا بالتفلا لنا تجراي بهالتات خدانا خدينها خورت حز خانوتات آياتات دانكيرا كوق ومجار انتي خونس توم مسيرتها وصقمات تجراي نايمن اسي تجراي زيت خونو لزلا مخنيات انتا ايو لبل حيزنا اينا كنرا هذا ازغبا نيرو تغارو رجعلنا ستابيليتي كمص ريكفري كهلي نا بيسفول لهونه ترانزيشن كلي ترا ريفورم تي خونس راديكال ترانسفورميشن كمص اب تجراي رجعلنا كل عينه محبرسب اساتيفنا زتن مرددان غيرنا لافت زيترف مرجع ككايدو للعدل او اوبورتونيتي تنسغاغر ازي كل بمنتاي بسلاماو منغدي زبل امنتلني عسرت حدا لكاتيت انت تصنبل حلوف مسواتي بمخبار زتخفلو واغا بمحساب علامه مسوات دق حزبين ابرب حزب تግራይ مقيار بمغمغام كخون كم زلوو لاعلواي مريحነት ውድብ ናጽነትን ሙዓርነትን ጨንፈር ትግራይ ፍትው ሕሸ ገሊጹም አብ ትግራይ ብዙሓት ፖለቲካዊ ውድባት ዝፈረ ያሉን ዝሕሸ ልምዓትን ሰላምን ዝተረኤሉን መድረኽ እኳን ተተፈጠረ ለካቲት ዝተወላዓትሎም ዕማማት ኩሎም ዘይምዕዋቶም ግን ሕዝውን ህዝቢ አብ ጸገም ምህላው ክርሳዕ ይብሉን ኢሉ ሕዚ ለካቲት እንት ነኽብር ዝራእይ ዘለው ዕግርግራት ከሃድኡም ብምግባር ክኸውን ከም ዘለው ተዛሪቡም ህዝብ ትግራይ እታ ዝረኸባ ሰላም ክትቀጽልን ኩናት ደው ዘብል ስምምዕነት ውዕል ፕሪቶሪያ ብምሉእነት ክትግበርን እዩ ዝደሊ ዝበለ ፍትዊ ነዝዕለ ተድሂቡ ዝሃቦቱ ወሳኺ መልእኽቲ እንሆ ሎማዓንቲ የካቲት 11 ተዘክሮታት ክንርኢ ተለና ከም ከም ሓደ ትግራዋይ ብዙሕ ነገር ተዘክሮታት ዝሓለፍናሉ በቁልዕነትና እስካዕ ዝካህሊና እውን ዘይርስዑ ተዘክሮታት ሕሊፍና አይና ኮይኑ ግን የካቲት 11 ኣብ ሰዓት እዚ ኮይና ክንርኢ ተለና ብዙሕ መገዲ እውን ንድሕሪት መሊስካ ምዝካር ይከኣል እዩ ስለዚ የካቲት 11 ን17 ዓመት ብረታዊ ቃልሲ ካብቲ ዝነበረ ናይ ደርጊ ኣገዛዝኣ ስርዓት ተጋሩ ብረት ኣልዒሎም ንማዓርነት ንነፃነት ለፍትሒ ለዲሞክራሲ ኢሎም ዝተለዓለሉ እዩ እዚ ድማ ምስ ናይ ኢትዮጵያ ብሄርን ብሄረሰባትን ህዝብታትን ኮይኖም ዕውዝ ዝበሃል ቃልሲ ዘካየድሉ ስለ ዝኾነ ዘይርሳዕ ታሪክ ኣለዎ ዓርሱ ዝኸኣለ ላብዚ ትግራይ ክንመፅእ ተለና ግን ያው እቲ ቃልሲ كمين حز خمين يلخام رأيك قالت له بزح نجارات كفتها زلوا أيو حزب تجري نمعرنت نفتحي الديمقراطية اللي تتقاليسو زم نجارات زي أتم اللو ديال خاطر تلها يلو يمال يكالي سلازي يكاتيت عسرت حدا حزب تجري كعلت له زم نجارات زي أتم نحسن نذكرن كعل له نماليو كم ود يكاتيت عسرت حدا خن رأيت لنا ياوت يكاتي 11 كان منشو لفتحي المعارنة الديمقراطية تخوينو بزحات ناي بوليتيكا حيلتات اول نخفطرو نخمسراتو حساب نخو ايو سلازي كاو اتومتي ودوون ناتو وصيتي يلنا عينا نوصلو سلازي كندينا ناي قاس مدرخ اللوا زبل نجر خالي خوينو تي بوليتيكا ودونا زلنا يو كنمسراتو تلنا جين اكل نايتي 11 يكاتيت ايو سلازي ملا حزب تግራይ يكاتيت 11 خلعلتلو نتزوج على برتها وقالسي نتزوج خفلو واجا نتزوج خفلو كبيد واجا كور واجا نذكره نمت أدمى توسخي أكل مقدال توسخ مسواتك خفلة نتتاريخي وزلو هوا هو ناي سلام هوا هو زلاء خخون أجمعت حزب تجراي بسلامة ما قدز فتحلو بيتاتات عدلات النماشاتو إن تتقامه نخيديو تي بتيناتنا ودو من حزب تجراي إنه هو تصاوعت عصرت حد تمل اقتناعها أيو نكعب صحكانا قلنا تيكاتي 11 قبل تلو مثل حلف تذكرات نذكره نمصا زلو ناي زلاق السلام من عبيت دما نخرق تخوين صقمات ون خفتحم تخوينهم تم صقمات زياتهم نتزلو سرخ السلام زلاق نخخون تم صقمات ون مستفلا ناي بوليتيكا حيلتات يخونوا زلو ناي فيدرال منكز زلو ناي وعلي بريتوريا سممعنا زفتح لمقد بسلامه مقدي خوينو امينو توسخ واغا نخي يخفل توسخي اكل مقدار نخي يخفل توسخ مسوات نخي يخفل بطنقاقه اب سلام زلو متكلو مسلام زول حيلتات تسلفك سلفلو يزول تركيا أب قرن أفريقيا حدش جتات كتري كم زيت دلي بريزيدنت تركيا
طيب رسيب إردوغان قليتهم أت بريزيدنت أزيز بلا قدماي منستر إثيوبيا أبي أحمد أبي زجبرو زتها كم زخونة يقلت له الزرارابي مجشات طيب إردوغان ناب إثيوبيا كلتين هاجرات زلون زمدنات رايزي كونس أبي زوباوي أسلال فحيلتات وين ذهبوا من الاختكام زلو تنتنتي حبرو أبي استراتيجيوي متحبار كلتين هاجرات كسرحو كم زت سماعون ربحا كلتين هاجرات أب زمت ومعبالتات زلوم دلونات داغ ماي كم زحدسون أبزناي حزم مجشا مرحي تركيين دموق أبابلا منجسي إثيوبيان تقليت لهم أب منجو إثيوبيان تركيين زلوا زلاقي محزنتن صنوع متحببارن حافن مبال زتبها للؤز دبلوماسيا وركب مرة خبت مع خنات كلتي إنهاجرات بزلع على تخرت أنت تبصبوا تدميتن قدما منستر أب منجو إثيوبيان إيرتران زلوا حطوا أفدق بحر ملكيتو حد 230 مليون حزب زلوا هاجر بودي تسألاتي أفدق بحري تخلي أدحر مبالو هاجرو ننوي حجزي إسرت جغرافي خوينا كتصنح مخالك أنو زي مخانو مس بريزيدنت إردوغان أبز نبرم زته كم زت زراربلو BBC تبصيبوا لهم لوجستيكس نعبيتنا وسانيو أفدق بحر دماء تقند مسارحي إز وسان نتبيو إز دمان بريزيدنت رسيب طيب إردوغان أردي إنازبلو سمز منجست إثيوبيا بتخكل عودة إز بريزيدنت اللي خلت أوزم ديناتات زخونة أجندا كم زحزة كم حد مسكرنت يلا على لهم بريزيدنت تورك رسيب طيب إردوغان مسقدماي منستر أبي أحمد نجازيت أنياتات أبزهاب وحبراو مجلتي إثيوبيان زلعلة تحطو أفدق بحري بقطة أيل علن انتخونا جنا إثيوبيان سوماليان بتمساسالي نزت حساسبن قداي بممخخار بيلو أب أنكارا نزقبرو سممع أمسكينو بريزيدنت إردوغان تركيا أب قرن أفريقيا حدش تقون ستات كتري كم زيت دلن تأجمات قرن أفريقيا دما ببعلن بهاجرات اتزوباك فتح كم زقبان الزخاخيرم إجرا من قدو إردوغان قرن أفريقيا عودة وج كتقون كم زي قبا أجنزيبوم أب مودة زينة TBS TV سرع فنوكاب زجمر الأوان فليمو ببورحو فلينا يدخلت أنفتنا نتأرى زينان مدباتن قريتو أب مفنا متنوح يذكر إذا حزنا يزلنا ورح لكاتيت أب تجراين زحلف حمش عمتات زقت سألوا عبيت هزباوت أجمات حزون صفحات عمقة وسيخهم يخدم هلاهم صعبو يفرس زلو خبر بهير يحس زلو دموق تاريخا يبتن زلو من نتوبأتان سقات كوينات تحوسو كفترو أب زخ الودكات زدها بخوينو حسم كوينات أب مقلحن واقع سلام أب مقلحن تخرج زجبريو بقندو أب ليك أن بوليتيكينياتن تعدز الرأي زلو تخنتات تقارنوتاتن ربحا حزبي حزوم زخدو جونتاتن كرمو بزا بالكادما أب متتع خبري بهيرن حلوة منتن تخرج جيرنا كنسرح يقبان بل زي مقبار سقات كوينات أب منكاي عقم بهير الدلاديل كابالا سلام أب مدلدال عرسو زخ على جدا كم زت أوت نحسب تجراي كابتاتي تزلق كل مداوت أجم كتوتسن حزبنا ناب جبو خبرو كملسن أب منجو أحوات زهلو سنة أجداسي مس دجاو حالتات زجبر لزب أوت أمخان زأمن تكلنا حسم كوينات زملكة وستفلالي تحسطوتات إن قرت أي فن ولهم تقلال زينان مدباتن ون نبزنا يتخرت أنفت زي زنت أترك خونيو زي أجداس أجندا زي نلومي بزع تحسطوكنا العلينا بعل عسرت حدا لكاتيت يا بهراو بعل مخانوت كلنا نفولتينا بقدم كل بأواج تتعايش بهراو بعليو دموق بعلاتون بفلايد ما لكاتيت عسرت حدا ببي حموتنا خورنا زمتانينا تأمراوز يخونو سرحتي الناس سرح زمت أيو نالات حزقات ونازلو ناي بوليتيكا حتى تكون بوليتيكا فلا لاين نتي بعل أدمي قوة أيو زبل قمتي بلاين وهناتهم ناي وعلو أبدا كاتيت معلون زباس مريح نتي تفاطير مالتي تزي تبلشو نايتي شاف مجلسيو أبع على مخبارون زباسي بعلس أنا إذا خبر زبل كم سأل زباسي وسلازو زي عمي جن لكاتيت مخباري يترفع مغنياتو تاريخاويو بزو تجراي تقاليسو بزح مسوات خفيلو عبد درجة منفس كهاي ما نتقصيلس لكاتيت عسرت حدا تبان قالسي حزباوي انا حدا تجراي تبان كم منفس الرئيس لزغني نعي بزغاطامه يقدم يلون انكو عبصحنا يلي جن بتي صبيو درجة على يلي جن يوسدن مغنياتو تهزبي سماي دغيفو زحدرلو انا زرداني مغنياتو تي مريحنا زي صباح دي قاتل صباح دي طافا انتاي غبرنا كالاي دي طرنت كل علناينو ببخاي تري زلها ነገር ኣብ ጸሎትን ምህለላን ዘለ እዩ ናውዚ ወሪዱ ናውዚ ናውሪና እዚ ንምንታይ ናው ኮይኑ ዝብል ትናይ መሪሕነት ሮል ስለ ዝኾነ ብዙሕ ኣይኮነን ግን ኩነታት ታዩ ተልካን ግን ማለት ለካቲት ቅድሚ ከምዚ ዝመሰለ ነገር ተጋጥመናስ ማዕዚ መጽልካ ተሃንጢኻ ተቆበለ ይነሩ ብጎይላን ብጭፈራን ደንብ ጌርካ ተውለ ሕዚ ግን ሰጊኻ ተخورو በዓል እዩ ዘር ግን ትዕለት ምዃሩ ኣይተርፎን
ዝደብዘዘ በዓል ኢለ ዝወስዳነ ምክንያቱ ሰብ ፍራስትሬሽኑ ትሪኦ ኣለኻ ኣብ ተፈናቀል ተኸድካ ፍራስትሬሽን እዩ ኣብ ጠቕላላ ሕብረተሰብ ተኸድካ ፍራስትሬሽን እዩ ስጋት እዩ እንታይ ይኸውን ዝብል ግልጽ ዝኾነ ሓበሬታ እውን ይረክብን ግልጽ ዝኾነ ሓበሬታ እውን የብሉን እንታይ ኣለውን የብሉን ሓበሬታ እውን እፁ እዩ በቡናይ ባዕሉ ሓበሬታ ዝኣረዩ እስትንትን እቲ ሕብረተሰብ ስለዚ ናብ ከምዚ ዝመሰለ ፀገም ዝኣተወሉ ኩነታት ስለ ዘሎ ምናልባት ካብዚ ዝሐሸ ሓድነቱ ተረጋጊጹ ተማሪሕነቱ እውን ሓድነቱ ተረጋጊጹ ናይቲ ህዝቢ ሓድነቱ እውን ዕርዩ ናይ ቀደም ዝነበረ ናይ ትግራይ ካብ ምዕራብ እስካዕ ምብራቅ ካብ ሰሜን እስካዕ ደቡብ ላዕላውነቱ ዘኽበረ መሬቱ ዘኽበረ በዓል ዘለዎ ክኸውን ይምነ ናይ ኩላና ትምኒት እውን ከምኡ እዩ ክኸውን ዝኽእል ትሕዝ ዘሎ ኩነታት ከመይ ትሪኦ እንተልካ ግን ትቅድም ኢለ ዝገለጽክዎ መንፈስ እዩ ዘለኒ ማለት እዩ ክቡራት ተመልከትና ንሎሚ ዘዳለና ዮም ዜናታት ኣብዚ ኸንቢትና ኣለና ምስ ዜናታት ሰዓት ሓቢረኩም ጽናሕ ኩናትና ይልፈለቀ ነይረ ሕዚ ድማ ምስ ዝተረፉ ምድላዋት ቲቢኤስ ቴሌቪዥን ሰናይ ጻንሒት ክኾነልኩም ይምነ ሰላም